سؤال، نحن اليوم ليش عم نعمل كل شيء عم نعمله؟ علاقاتنا، طموحاتنا، حتى المال. ببساطة لنحس أحسن مع حالنا ومع الحياة. بيقول ديفيد هاوكنز بأنه نحن إذا تأملنا شوي بحياتنا فرح نلاحظ بأنه نحن أخذنا أسلوب بقاء طويل للحماية، وهو التهرب من مخاوفنا الداخلية وإسقاط آمالنا على الخارج. والشيء اللي مفكرينه سعادة هو اللحظات اللي بنكون نجحنا بهذا الهروب من هي المخاوف. صرنا بنخاف من مشاعرنا الداخلية لأنه بتحمل كمية كبيرة من السلبيات اللي إذا اطلعنا فيها بعمق بنخاف نغرق فيها وتسيطر علينا. بنخاف لأنه ما بنعرف نتعامل معها في حال سمحنا لها تظهر، ولأنه بنخاف نواجه هي المشاعر فهي بتتراكم جواتنا لدرجة إنه حتى ممكن نتمنى الموت لننهي كل هذا الألم والخوف. هاوكنز بيأكد بأنه الأفكار بحد ذاتها ما لها مؤلمة ولا الحقائق، ولكن المشاعر اللي بتنتج عنهم أو المرتبطة فيهم أو الكامنة كطاقة خلفهم. فاللي بيسبب الأفكار السلبية هو الضغط المتراكم للمشاعر المكبوتة، هو الضغط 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 المتراكم للمشاعر السلبية المكبوتة. فماذا لو كان في طريقة لنتعامل مع مشاعرنا؟ بس قبل ما نتعرف على هي الطريقة اللي رح تاخذنا لحرية داخلية ما رح تتخيلوها، خلينا نعرف نحن بالعادة شو بنعمل، نوصف المشكلة لنحكي بالحل. بحسب دكتور ديفيد هاوكنز مشكلتنا إنه نحن مندير مشاعرنا بثلاث طرق. الأولى هي القمع أو الكبت، ما بنحب نزعج حالنا بمشاعرنا، فبناخذ قرار واعي بقمع المشاعر ليحدث الكبت باللاوعي. المشاعر المقموعة بقى تظهر على شكل مزاجية، توتر عام بالعضلات، مغص، قولون، آلام رقبة، ارتفاع ضغط الدم، وكثير من المشاكل الجسدية. الكبت بيدفع المشاعر المقموعة لللاوعي، وبدل ما نعيش مشاعرنا ننكرها، فهذا الإنكار بيؤدي لإسقاطها على الخارج، نرميها على الناس، فبصير هذا الشعور بينتمي لإلهم، بصيروا هن العدو اللي تسبب فيه، ونبلش نلوم المؤسسات والدنيا والآخرين والعالم وحتى الإله. فبيقول لك بأنه بالنتيجة هذا الإسقاط هو سبب كل الصراعات والحروب والعنف والهجوم والعدوان، وبيسمح لك تعيش كمواطن صالح طالما أنت بتكره العدو المفترض. فنحن نحافظ على احترامنا لذواتنا على حساب الآخرين. نعم، الطريقة الثانية المتعودين نستخدمها هي التعبير، يعني التنفيس. بذكرك بأنه الشعور اللي بتركز عليه وبتحكي فيه كثير رح يزيد وتقوى طاقته عليك، إضافة لأنك لما بتعبر عن هذا الشعور فهو رح يفهمه الآخر على أنه هجوم عليه، رح يؤدي إما لاصطدام معهم أو لأنه رح يطمعوا ويكبتوا مشاعرهم الناتجة عن تعبيرك وتنفيسك، وهي أنانية وقلة مسؤولية. الطريقة الثالثة بقى كثير trendy، وهي الهروب. نتجنب مشاعرنا بالإلهاء. من هون بيقول لك اجت صناعة التسلية. فهذا الهروب الجماعي من حالنا، من مشاعرنا، خلانا نفوت بسلسلة من المطاردات، لا محادثات الواتساب، الماسنجر، التسلية، الأنشطة الاجتماعية، السفر، ال shopping، الأفلام، كل أنواع الإدمانات من الأكل للعمل. السؤال بقى هون إلى متى؟ حنضل هربانين من حالنا، مو عارفين نقعد نحن وحالنا دقيقة، عايشين على حساب الآخر. هي الأساليب هي مجهدة وما رح توصل لنتيجة، ما رح توصل إلا لمزيد من القسوة والأنانية وعدم الثقة بالآخرين وكره الذات، تأخر النضج والنتائج. طيب ما في طريقة أحلى؟ أكيد. خلينا نتأمل المشكلة شوي لحتى نحكي بالحل بال reel الجاي.